تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك وأيا كان جنسك وأيا كانت جنسيتك. كالعادة بحب دايما أعمل إفادة للناس، وعايز أخليهم يحسوا الفرق ما بين السابقون اللي بيبقوا دايما سباقين بالأعمال في أي حاجة في حياتهم فيتدرب على إنه يكون من الذين يسبقون، واللي بيبقى سايب الدنيا كده عادي معايا، أو إحنا تعودنا دايما نخلي الموضوع على آخر لحظة. فدايما كل ما نطلق كورس جديد في الأكاديمية بتعمد ان احنا نشوف اول مجموعة السابقون اللي اشتركوا في اول يومين او اول 3، ونعمل سحب منهم، وكل مرة بننوع الجوائز. وقررنا المرة دي ان احنا نخلي الجايزة، هنختار 5 اشخاص، كل شخص منهم هياخد بمشيئة الله اشتراك مدى الحياة في الأكاديمية، يعني unlimited أو lifetime subscription، بحيث كل الكورسات اللي موجودة في الأكاديمية حاليا والكورسات القادمة في المستقبل مدى الحياة هياخدها على الأكاونت بتاعه بإذن الله. هيكون الدنيا عنده مفتوحة وسيجد كل حاجة عنده بإذن الله ياخدها بمنتهى اليسر ومنتهى السهولة. هنتكلم النهاردة كمان في بعض الأسئلة اللي بعض الناس سألوها، وحاجات يمكن موضوع مهم، موضوع المقارنة أنا نسيته وأنا بعمل اللايف اللي فات. محمد بقى يعني ربنا يبارك فيه، يعني من كتر ما كان بسطني كنت حاسس بحالة من السعادة كده، خرجت بره مود اللايف ونسيت أجاوب. كنت وعدتكم إن أنا هجاوب بعد ما أخلص المكالمة معاه، ونسيت أجاوب. ماشي بكرة ممكن تجيب لي الموبايل، أنا نسيته في الشنطة اللي هنتصل بيه بالناس. فنسيت أجاوب على سؤال المقارنة، وهو مهم لأن كمان أنا مهدت فالمعلومة كده كانت ناقصة، فعايز بس أوضحها عشان تبقى كاملة ويبقى الكل مستوعبها بصورة إيجابية إن شاء الله. وكمان كنا عاملين إعلان كوميدي نزل على اليوتيوب ونزل على السوشيال ميديا، على الفيسبوك وعلى انستجرام وعلى تيك توك. الإعلان اللي هو كنت بضحك فيه وجالي كريز الضحك، كنت بضحك من قلبي. خليني أوريه لكم عشان في حتة بعض الناس اللي مش فاهمين اللهجة المصري قوي ما كانوش فاهمين احنا بنضحك على ايه. فانا هوريكم الاعلان الكوميدي اللي ضحكنا اثناء تسجيل الدورة، واللي خلاني مش قادر امسك نفسي من كتر الضحك، وهشرح لكم حتة ايه اللي خلاني اضحك من قلبي وما عرفتش امسك نفسي وانا بضحك. يلا يا مخرج ورينا الاعلان وبعدين نطلع منه على باقي اللايف. انواع الثقة: اخضر، ازرق، بني، روز، فحلقي، واحلى واحدة زي محسوبكم اللي بيسجل كان زمان اكتر الصفات دي موجودة فيه لما ما كانش فاهم لسه موضوع الواثق من نفسه ده. شكلهم بيجهزوا لي مصيبة. انواع الثقة: ثقة بسرة وثقة برشومي. الثقة انواع مختلفة. بسرعة وثقة سكري. الله يسامحك يا رندا، شغلتي فويل الكوميدي. انا كنت جد يا رندا. لا متخيل الثقة بسرعة. اللي بيشتغلني. الضحك معدي. هو اللي حصل ان احنا ايه، هقول لكم سر كده من الكواليس. دايما في بداية كل تسجيل اي فقرة بنسجلها، عشان انا بسجل الصبح وبسجل بالليل وباخد راحة في النص كده، فعشان ما بقاش داخل بصورة جد شوية بحب اعمل حاجة تكسر المود. فيقعدوا بقى يفكروني اقول نكتة، اقول كذا، نقعد نهزر نضحك، وبعدين ايه افرفش الجو وندخل الطاقة كده، وبعد كده اقوم بادئ مسجل. فاللي حصل بقى ان رندا علقت تعليق وموتتني من الضحك، وانا بدات بقى اقول نكته وهي تتعلق وهم يضحكوا، فالضحك فتح جامد يعني. وبعدين قلنا يلا يا جماعه عشان نسجل بقى وندخل جد. كل ما اجي امسك جد كنا هنتكلم عن فقره انواع الثقه، فقمت هايل بقى انواع الثقه يا جماعه: ثقه بسره، وثقه احنا عندنا في مصر انواع البرتقال، برتقال بسره، عارفين السره اللي في البطن السره، ففي برتقال بيبقى طالع له سره كده، لو المخرج ممكن يبقى عنده سره ممكن يوريها لنا. برتقال بسره وبرتقان سكري معايا، وفي بقى انواع التين والتين البرشومي والتين الشوكي والكلام ده.
فانا بقول بقى بضحكهم بقى واحنا بنسجل كده، عشان حتى كمان بحب اخلي الشباب هم بيمنتجوا يضحكوا وهم شغالين، عشان اكسر لهم حاله الروتين بتاع المونتاج اثناء الدوره. فدايما كده بنكشهم واحنا بنسجل ببعض الحاجات بتبقى ليهم بيقصصوها في المونتاج بقى. فالمهم، ففجأة أنا بس علقت قلت أنواع الثقة: ثقة بسرة، وثقة برشومي، وثقة بسرة، وثقة سكري. وفجأة عقلي بدأ يشتغلني كل ما غمض عيني واسمي بسم الله وعايز أبدأ أشوف صورة للثقة بسرة وأموت من الضحك. ثقة بسرة وأضحك، وقعدت أحاول أمسك الضحك مش عارف. عقلي بدأ يشتغلني في التوقيت ده، وبدأت أشوف الثقة أم سرة. المخرج لما يطلعها آه، هتبقى واضحة إن شاء الله. وبرضو كمان اتكلمنا في اللايف اللي فات واحنا بنطلق اللايف اطلاق الدورة على الثقة القطرية. وعايز اقول لكم حاجة مهمة قوي. شفتوا لو لقيت اطلعها يا مخرج حالا دلوقتي، لو لقيت البرتقال بسرة هيطلع الصورة دلوقتي. شوفوا البرتقال ده، شوفوا اللي على اليمين تحت دي، ده بنسميه في مصر برتقال بسرة. الحتة دي بتاعته عاملة زي السرة، فهو نوع من البرتقال في مصر اسمه برتقال بسرة. فانا بقى تخيلت بقى الثقة انواعها، الثقة بسرة. المهم، فتخيلت الثقة عاملة كده والسرة طالعة كده، فكانت من ضمن الحاجات اللي كانت مخليه الواحد بيضحك من قلبه بمنتهى القوة. المهم، فثقة بسرة وثقة سكري بقى وكده. فشفتوا لما اتكلمنا على الثقة الفطرية وقد ايه نقطة، شوفوا الفطرية حطينا نقطة، شوفوا كل بني آدم بدأ يدخل فيها ازاي ويتكلم ويتعمق ويشعر. وشفتوا اللي حطيناه على الانستجرام من كل التعليقات. ادخلوا حتى موجود على الانستجرام، يعني ارجع كده 4-5 بوست او بوستات هتلاقي الثقة القطرية، واتفرج بقى على ابداعات الشباب في الثقة القطرية. تخيلوا بقى نقطة اتغيرت عملت ايه في كل تعليقات الناس في ادراك الكلمة. وتخيلوا بقى ليه، وركز كويس قوي بدقة في الحتة دي، ليه رسول الله عليه الصلاة والسلام أمر الناس وأمر الصحابة وقال لهم: نضر الله امرئا سمع منا كلاما فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أوعى من سامع. لأن أي حد هيبدأ يقول اللي هو فهمه ويعمل عمليات عقلية مبنية على فهمه، كل اللي حاضرين دول هيطلعوا ب500,000 معنى. وده اللي بدأ يحصل في كتب التراث للأسف. لما بدأ الناس يعملوا عقولهم طلع حاجات كتير جدا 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 قد لا تمت للدين بصلة. وطلع حتى روايات مختلفة لنفس النص، لنفس الواقعة ولنفس الحاجة. وفي حتى حاجات بقت بتقول الموضوع وعكسه، والاتنين بيروا نفس الواقعة أو نفس الموضوع. عشان كده لازم يكون الإنسان يعني في حالة من الدقة وواعي. وعشان كده ربنا سبحانه حفظ القرآن من التحريف ومن التلاعب بالشكل والرسم والحرف. وده اللي متكلم عنه بالتفصيل في سيكولوجية القرآن. وإن شاء الله بعد الأجازة لما أكمل الحلقات بقى، لأن الحلقات اللي جاية من سيكولوجية القرآن دقيقة ومليانة أرقام ومليانة تحليلات، فالحلقة هتاخد شغل 3-4 أيام قبل ما تطلع. فيمكن ده اللي مخليني موقفها شوية. أنا حاليا مزحوم، كان عندي حاجات متأخرة كتير بخلصها أولا، عشان ده محتاج إتقان. الجزء الثاني من الحلقات محتاج إتقان قوي، محتاج تركيز قوي، فهركز فيه وهرجع. ولما الحلقات تنزل هتدركوا قوتها وعظمتها إن شاء الله، والفايدة بتاعتها بإذن الله. فتخيل بقى لما نقطة في العصر اللي احنا فيه، في فرق يومين في كورس نازل، كم ألف واحد. شوفوا كان فيه 3000 تقريبا تعليق. شوفوا كمية التوجهات اللي حصلت في نقطة. فتخيل بقى اللي حصل على مدى 1500 سنة. عشان كده دايما لازم مهم جدا ترجع للأصل، تخليه هو المعيار، هو العدسة اللي بتقدر تبص بيها على كل ما كتب في التراث، فتقدر تنتقي الإيجابي وتبدأ تشيل السلبي وتبقى عايش في حياتك بصورة رائعة. طيب، من ضمن الحاجات اللي احنا كمان هنتكلم فيها النهاردة، أنا هختار 5 أشخاص. يعني بعد شوية هبدأ أختار الناس. هنعمل السحب العادي. بس في حاجة مهمة عايز أتكلم فيها، لأن أنا يعني لما كنت بتكلم في الدورة على 40 سمة
أنا حاولت أقللهم قدر الإمكان، لأن السمات بتاعت الشخص غير الواثق كتير جدا، ولو قعدت أتكلم فيها والله بجد ممكن يوصلوا 70 و80، بس أنا مرضتش أخض الناس ومرضتش أزود قوي في الموضوع، فحصرتهم في 40 عشان تبقى الدنيا واضحة كده في اللي بيتعامل في الدورة، ويقدر يبقى عارف كويس قوي هو هيبقى ماشي ازاي في حياته. فعدم الثقة يمكن أقوى وصفه القرآن للكلمة هي الشجرة. مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. فلو اعتبرنا الثقة هي حالة زي الشجرة بقى بتبدأ تتفرع وتتفرع وتبدأ تتفرع أكتر وأكتر بأوراق وثمار مختلفة طول الوقت وانت عمال ترويها. عشان كده انا عامل برنامج عملي 6 أسابيع رائعة، وفيهم مديتيشنز كتير وفيهم أفكار كتير وعمل كتير الإنسان يعمله عشان تحفر في العقل اللاواعي الأساسيات الرئيسية للثقة، فتبدأ هذه الشجرة تنمو جواك، ويبدأ بقى كل الأشهر القادمة هذه الثمار تطلع شيئا فشيئا بصورة كبيرة جدا. اللي ما عندوش ثقة هو عنده كمان شجرة، وربنا حتى وصف الكلمة الخبيثة في القرآن بشجرة برضو، ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. فهي شجرة بس ما لهاش أساس، بتلاقي صاحبها هش، والأفرع بتاعتها كلها بتأدي المشاكل وتأدي اللخبطة. فمن ضمن الأفرع، وركز كويس قوي في الحتة دي، من ضمن الأفرع اللي بتطلع للشخص غير الواثق إنه دايما مرعوب من غيره، دايما مرعوب من الحاسد لا يحسده فبيخاف لحد يحسده، دايما مرعوب من اللي بيعمل له أعمال، دايما مرعوب باللي ممكن يسحر، فهو موهوم بالموضوع ده. وركز كويس قوي، هو بيميل دايما للتصديق والإيمان بالسلبيات. يعني عارف لو النهاردة مثلا شاف بني آدم بيعمل حاجة ولقى نتائجها إيجابية، يقوم قايل بص هو تلاقيه عشان كذا، أو الشيطان بيعمله، أو الشيطان بيضحك عليه. هو دايما يرى الجزء السلبي، لا يرى إلا السلبي. حتى لو قعد يقرأ قرآن ولقى حد بيبصله في النعمة اللي عنده، هيترعب من الشخص أكتر، يعني هو واثق في إن الشخص هيضره أكتر من إن ثقته في إن ربنا هيحميه. وده اللي بيبين، ده ترمومتر خطير بيبين مقدار أو مقياس للثقة عندك. لو النهاردة يعني مثلا أنا النهاردة أهو، ويمكن لو شفتوني كنت عندي حلقة تقريبا 2012 أو 2013 كانت عن السحر والحسد والكلام ده، وقوم طالع في التلفزيون وقايل قدام المذيعة وموجه وشي للكاميرا، يلا أنا عايز حد يحسدني، أنا ربنا بسم الله ما شاء الله فاتح عليا، وعندي رزق بسم الله ما شاء الله رائع، وعندي نعم رائعة، وعندي أولاد، وعندي رزق في كل اتجاه، وشغلي عمال ينمو، وبسم الله ما شاء الله جسدي رائع وشكلي رائع وكل حياتي رائعة. والله يلا اللي عايز يحسد يحسد، وريني هتعمل إيه، وريني مين الذكر اللي هيقدر يقلل زيادة ربي وعدني بيها. مين الذكر ده اللي هو أقوى من رب الكون، اللي هيعاكس قوانين ربنا. ربنا قال لئن شكرتم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وأنا مؤمن وموقن بربي وبوعده، وأنا واعي كويس قوي إني بشكر لله، وشايف نتيجة هذا الشكر زيادات دائمة طول حياتي. حتى الخبثاء أو كل هماز مشاء بنميم، أو اللي بيلقوا، عارف اللي بيتنابزوا بالألقاب، يطلعوا بقى ألقاب بقى مشعوذ دجال، دول اللي بيتنابزوا بالألقاب، معايا يحط لقب معين على الشخص يبقى لقب سلبي. فكل من يتنابز بالألقاب وكل حد بيقول كلام سيء مهما يعمل، تلاقي ربنا عمال يرفعك أكتر وأكتر، وربنا بينصرك أعلى وأعلى. فالواحد مؤمن بده وواثق في ده وشايف ده. وريني بقى مين الذكر اللي هيقدر يقلل زيادة ربنا وعدها لي. فمن هذه الثقة المستمدة من رب الكون الله سبحانه، تقدر ساعتها تبقى واعي ومبين. ده بيبان جواك بقى، خلي بالك، ده ترمومتر انت اللي هتحسه، انت اللي هتبقى شايفه. فلو الحتة دي عندك مش مظبوطة، لأن معظمنا للأسف متبرمج على المعلومات الدينية مش عايشها. وهقول جملة نفسية خطيرة،
من يتعامل بالدين بالشكل الظاهري وينخدع بالشكل الظاهري، يربي لي شوية دقن، يلبس لي معرفش لبس بتاع شيوخ، تلبس لي اللبس بتاع الحجاب او اللبس الساتر، ويظن ان كده عمل الدين، لانه بيتخدع عقليا للأسف، وهو من جوه مش عايش بجد المعلومات الدينية، مش عايش مع ربنا بجد. هرميها حتة كده: كل اللي ما بيعرفش يخشع في صلاته عنده مشكلة في الثقة، لأن الأساس بتاع الثقة مش مظبوط. عارف ليه؟ انتبه كده، هقولك تريك يعني. مرة كان في شباب جايين بيسألوني، كنا في رحلة تقريبا، كنا في رحلة في دولة أوروبية، ومجموعة شباب قابلونا في المكان اللي كنا فيه في المطعم يعني، فسألوني سؤال: الله يخليك عرفنا ازاي نخشع في الصلاة. قمت قايل لهم، وسألوني: انت كنت وعدنا تعمل فايل عن الصلاة وانت مأخره ليه؟ قلت لهم: صح، انا فعلا واعد الناس ان اعمل حاجة عن الصلاة، وبمشيئة الله هعملها، ولكن انا مش عايز اعملها قبل ما اعمل حاجة عن ربنا. قام قايل لي: يعني ايه؟ قلت له: لانك دلوقتي اهو انت شايف نفسك مش خاشع، بس والله لو خدتك قدام رئيس الدولة ولا قدام حد ملياردير انت عارفه وواثق منه، لا هتبقى خاشع وانت واقف معاه من غير ما اعلمك. الخشوع هيطلع لوحده، لانك واثق فيه، لانك مؤمن بقدراته. لو قلت لك النهاردة حد ملياردير في العالم قال لك تعالى وانت جاي لي اللي انت عايزه هديهولك، هتدخل عليه خاشع لوحدك، لا حد هيعلمك ولا هيقولك تعملها ازاي. فغياب المعلومات الأصلية عن الله والمعلومات المتوارثة الكاذبة اللي حطت في أذهان الناس معلومات أنا بقولها بقوة وسأظل أقولها، وسأظل هقولها بالعامية بقى، وهفضل أقولها، كنت أقول وسأظل أقولها. المهم معلومة، يعني معلومة خطيرة بقولها وهفضل أقولها: إن معظم الناس، ودي حتة نفسية انتبهوا منها، لو غمض عينيه كده وقلت له تخيل الله، الصورة الذهنية اللي هتتكون عنده عن الله بنسبة 90% مش هي الصورة الحقيقية عن ربنا. دي صورة اتحطت عن طريق بابا او عن طريق ماما او عن طريق قرايبي، فانا ما اعرفش معلوماتهم عاملة ازاي. من كل بيئة ومن كل اسرة هي مختلفة. اللي كان بيربي بالارعاب والترهيب هتلاقي ربنا كأنه قاعد كده مستنيك على الواحدة، وهتحس انه قاسي ومتجبر وعايز يأذيك وواقف لك على الواحدة. دي الصورة اللي عندك، خدت بالك؟ وبالتالي كل حد دلوقتي بقول له بقى كلمة خطيرة: ان صدقني اذا انت ما عرفتش ربنا منه وانما سمعت عنه، فهتبقى خايف منه، وعمرك ما هتبقى عندك معلومات ايجابية، وفي الغالب هتبقى الصورة اللي عندك هي صورة كاذبة، صنم ملوش علاقة بالله الحقيقي، ولكنك بتعبده ومسميه الله، فمخدوع. وبالتالي تقدر تعرف بقى الصورة دي مظبوطة ولا لا. شوف لما تخش تصلي، لو خشعت لوحدك يبقى الصورة الإيجابية، يبقى الصورة عن الله إيجابية حق. مش عارف تخشع، اعرف ان الصورة عن الله فيها لعب وفيها مشكلة، وده بيضرب الثقة على فكرة. حلو كده؟ فعشان كده في كورس الثقة انا عامل اساسيات رئيسية بالحق. انا عندي قناعة ان لما الواحد بدأ يدرس بقى ولف كتير ودرس على ايد ناس مختلفة، تيارات فكرية مختلفة، آراء مختلفة، ثقافات وحضارات مختلفة، اكتشفت ان القرآن اللي بين ايدينا هو كنز فيه حاجات عملية مذهلة. فلما بدأت اكتشف منه الكنوز، واللي حضر بقى معايا كورسات زي زي اختراق المجال الطاقي وقوانين الاستحقاق والطاقة الحيوية، عارف الأساسيات والركائز دي، وبالتالي هيبدأ يعيش في حياته بقوة. فالأساسيات الرئيسية لما بتتبني صح بتطلع الثقة بقوة، وساعتها بتحس حالة من الأمان حقيقي، حالة من الشجاعة، من الثقة، من التحدي، من قدرات عمالة تنبع من جواك بصورة كبيرة. خليني بس أشرب، بسم الله. حالة لقدرات رائعة بتحصل، وبالتالي ساعتها انتبه للحتة دي كده، هيتحول الإيمان جواك بدل ما هو إيمان بالأكاذيب،
إيمان بالجن هيبقى إيمان بالله. بصوا الآية كده، ربنا قال في القرآن آية رهيبة جدا، بس هفتحها عشان أنا من الذاكرة أولها مش فاكره. الآية هي فيها يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون، بس هجيب الآية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. أي حد تلاقيه بقى بيوجه كل كلامك ده سحر، ده حسد، ده خزعبلات، هو مؤمن بجنة من ربنا. هو مش مصدق ان ربنا بيرزق، ولا مصدق ان ربنا بيعيش ناس في جنة، ولا مصدق ان ربنا بيعيش ناس في نعيم في الدنيا، انه متبرمج ان النعيم في الآخرة مش في الدنيا. فلما يشوف كده يقولك ده الجن والحسد والسحر، وهو الشيطان بيضحك عليهم وجايب لهم كده عشان يعيشهم في الوهم، فهو بيعبد الجن، منظوره منظور جن. وصلت؟ اللي منظورهم منظور جن للأسف، أو بيؤمنوا بالجن أكتر من ربنا، هتلاقيه بيخاف من الحسد لو قدامه القرآن وبيقرأ كل يوم. هتلاقيه بيخاف من الأعمال ومن السحر لو قدامه القرآن وبيصلي كل يوم وبيقيم الليل، لأنه في العمق هو مكبر صورة الجن، مكبر قدرات الجن عن الله جواه. تعرف ان الصورة عن الله عنده فيها مشكلة، وبالتالي الثقة بتتضرب، فالمنظومة الأصلية اللي بيتبني عليها حياته بتبدأ تتأثر. وللأسف كل ده هتبدأ تاخد بالك منه، فخلي بالك من الحتة دي. عشان كده الناس دي بالذات للأسف، احنا قلنا ان الثقة هي يعني الأساس اللي بيعلي الوعي وبيعلي الإدراك وبيعلي التحصيل وبيعلي القدرة على التطبيق والثقة في النتائج. هي الثقة، خلاص كده، القدرة على انك تلاقي نتيجة. فاللي ما عندوش ثقة لما بيبدأ يسمع معلومات بيبدأ يتهز ويبدأ يترج ويبدأ يخاف، لأنه مش واثق أصلا. فدول بقى بيبدأ الشيطان يحركهم. مش ربنا قال في القرآن بسم الله إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه؟ أهو الناس دي من أول الخليقة كل ما ينشأ حاجة جديدة ما عندهمش غيرها، يا جن يا سحر يا دجل. هم 3 كلمات من آلاف السنين. والله العظيم أول ما التليفون طلع قال لك جن سحر حسد، وخافوا منه ويخوفوا الناس ويرعبوهم ويدخلوهم دي، وهتكفر لو استخدمت التليفون هتكفر. ما هو مش قادر يدرك ان في علم، مش قادر يدرك ان في حد في مكان بعيد وانا بكلمه في تليفون. يبقى الجن ما يقدرش مش فاهم ان في الله، وان ربنا قال في القرآن سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. فبسبب ضعف الثقة، بسبب ضياع الثقة عنده، وواثق بالجن أكتر من الله، فأي حدث مش قادر عقله يستوعبه يفسره جن على طول. وصلت كده؟ نيجي بعد شوية لما العربيات طلعت ده جن ده سحر ده حسد. لما الطبعة، انتوا عارفين ان البرينتر الطبعة لما اكتشفوها وعملوها فضلت متأخرة، يقال فضلت متأخرة عن العالم الإسلامي 200 سنة بسبب هذه التيارات غير الواثقة اللي قال لك ايه ده تطبع لوحدها، ده جن بيحركها، اوعوا اللي هيستخدمها يبقى كافر، بيتعامل مع الجن، بيتعامل مع السحر. فكل ما يطلع علم جديد هذه الفئة وأولادهم وأشكالهم، يعني الشيطان بيحركهم يخوف أولياءه. تلاقيه بيرعب هو ما عندوش إلا كده، مش فاهم إلا كده، منظوره في عقله أن الجن السحر الحسد هو ده اللي بيحرك الكون. لو مش قادر، عارف، لو شاف ريموت وهو ما كانش يستخدمه في البيت قبل كده، لو لقى ريموت ايه ده جن، أعوذ بالله، في الأول على طول. والله أعلم لما الريموت طلع عملوا ايه، ما عنديش معلومات فيها يعني. فلما معلومات الطاقة طلعت كمان وبدأ ان نشوف نتائج بيها مذهلة، وبدأنا يمكن في يوم من الايام هعمل لكم قصتي مع الطاقة، لان اللي قدامكم ده قعد 3 سنين من اقوى محاربين الطاقة معايا، ايام ما كنت بقى منغمس في الفكر السلبي ده اللي كل حاجة غلط والكلام ده. الواحد ما كان في الضياع. عشان كده لما الواحد بدأ يفوق وبدأ يتبين لما ربنا امره، اقول لكم قصص مش هتصدقوها يعني لما اتكلم عن قصتي مع الطاقة ان شاء الله. فلما الواحد ربنا أمرنا بالتبين وبدأ الواحد يتبين ويلاقي نتائج، ايه الهبل اللي كان الواحد عايش فيه ده؟ ايه الانغلاق الفكري والتعتيم والمنع عن ان انا انفتح على المعلومات؟ ايه الكلام ده؟ ايه الكلام ده؟ فالواحد بدأ يدرك. عشان كده بقيت عندي عداء. اللي شافني او شاهدني السنين اللي فاتت كان عندي عداء بكل ألم عشته في حياتي،
اول ما اجيب سيره الموروث تحس ان انا كده جو عايز امسك حد اموته، اخنقه كده، افعصه معايا. فلانه اثر في حياتي على مدى 30 سنه من المعاناه والالم، وانا اظن انني احسن صنعا واظن ان انا بعبد ربنا صح للاسف. فالنقطه الخطيره ايه بقى؟ ان كل ده العامل الرئيسي بتاعه هو عدم الثقه. عدم الثقة لما الواحد بدأ يحس اللي بيشوفه في المجتمع، ويشوف ليه الناس بقت هشة كده، ليه بيجي لهم اكتئاب بسرعة، ليه لو حصل ظروف يتهز، ليه الناس بسرعة بقت بتغتاب. انتبه كده، ليه بقينا بنضحك لما نلاقي حد بيتألم؟ يعني أنا بتوجع لما ألاقي حد باعت لي على السوشيال ميديا وبيضحك. مثلا حد لسه واحد باعتها لي والله امبارح، حد ماشي بموتوسيكل كده وكلب بيجري وراه، فالراجل مسكين غلبان وشكله بسيط كده وموتوسيكل والكلب بيهوى وبيجري جنبه، والراجل خايف منه، فمن كتر خوفه من الكلب ادراكه اختل، فراح داخل بالموتوسيكل في عربية وراح مقلوب، وكله عمال يضحك واللي بيصور بيضحك. انتوا متخيلين موتوسيكل بيجري بسرعة ودخل في عربية الخبطة هنا عاملة ازاي؟ ولا ممكن تكون عملت ايه في اعضائه التناسليه، ولا الالم اللي حصل في معدته، بتبقى خبطه عنيفه ممكن تكون كسرت عنده حاجات في القصب او في اسمه ايه، القفص الصدري. فالخبطه مؤلمه، خبطه كبيره، والناس بتضحك. ليه؟ لان بقى عندهم انفصال. الواثق هو متصل. عشان كده عدم الثقه هو اللي بنسميه في علم النفس الايجو معايا، فتاثيره مدمر. ان اول ما تلاقي نفسك بتضحك على حد بيتأذي، اعرف ان عندك مشكلة في الثقة. مفيش انسان واثق في الكون يلاقي اخوه في البشرية يحصل له ألم ويضحك عليه. فالحتة دي بتبين مشكلة الثقة فين. وانتشار المسلسلات او البرامج اللي اسمها كوميدية اللي متعلقة بالألم والفزع ونضحك عليهم، لا. فده اللي أسس لضياع الوعي الأصلي بمعنى وجودك هنا في الأرض، بسبب إن ربنا خلقك في هذه الرسالة العظيمة، فضربت الثقة وانت مش منتبه. يعني أقدر أقول بأريحية اللي بيتابع مسلسلات أو برامج فيها عنف، فيها إيذاء للآخر، وتلاقيك بتضحك على إيذاء الآخر، انت بتضرب الثقة عندك يوم بعد يوم وحلقة بعد حلقة، وانت مش منتبه انت بتعمل ايه، وبتضر نفسك ضرر بالغ هتجني ثماره في المال وفي العلاقات وفي الفرص وفي النجاحات. انت متخيل؟ يعني الناس دي مش قادرين يربطوها، هي رابطه نون لينير، مش هيفهمها الا اللي درس بجد وفهم قوانين الحياه. فعشان كده مهم جدا تكون واخد بالك من الحته دي، وبالتالي تبقى منتبه للموضوع ده. في بعض الناس كمان فكروني واشكرهم ان انا الحلقه اللي فاتت ما اتكلمتش عن المقارنه، فخليني اقولها دلوقتي. انا مهدت لكم وبعدين قلت هجاوب بعد ما اكلم محمد ونسيت، فالتمهيد بتاعي قد يتفهم غلط، فياريت تنبهوا على الناس اللي شافوا الحلقة اللي فاتت يتابعوا المعنى المكتمل في الحلقة دي، لأن فعلا المعنى كان ناقص وممكن يتفهم غلط. لما قلت المقارنة، إن في بعض الناس قالوا ما ينفعش أقارن نفسي بغيري، وإن أنا المفروض أقارن نفسي بنفسي. فأنا قلت يا جماعة، قمت مدي مثال، طب ما أنا ممكن أقارن نفسي بإن أنا كنت كويس قبل كده ووحش بعد كده فاتضايق، مش ده بتحصل أهو؟ أنا عاوز حد يديني قاعدة مهما أعملها ما يحصلش ألم. لكن لما أقارن نفسي بنفسي، لو الإنسان واثق وعنده أفكار إيجابية هيتحفز، لكن لو ما عندوش ثقة أو عنده أفكار سلبية هيتألم. يبقى أنا ما ينفعش أطلقها، عايز بقى حاجة تبقى قاعدة أعمل بيها إيه، لأن المقارنة هي عملية عقلية منطقية طبيعية هتحصل شئت أم أبيت. جسمك وعقلك، عقلك ما بيشتغلش إلا بالمقارنة، وبالتالي هي بتطلع غصب عنك. بس أنت دورك بقى معاك المقود توجه هذه المقارنة للاتجاه الصح. توجه هذه المقارنة للاتجاه الصح. وبالتالي ركز معايا بقى، أي مقارنة دي حتة تسريبة من دورة الثقة. هي فقرة كده مهمة في الدورة عشان تبقى مكتملة المعلومات، يعني اللي بيبقى أثناء رحلتهم مع بناء الثقة. أي حد بيقارن، ممكن تقارن مع نفسك بالماضي، وممكن تقارن مع قرايبك واخواتك عادي، وممكن تقارن مع غيرك، وممكن تقارن مع قصص حتى في التاريخ، حقك وكويس، بشرط
أن تكون المقارنة قيمية وليست مادية أو شهوانية. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أول ما هتقارن ماديا هتقلب عكس غصب عنك. هتقارن هو معاه فلوس قد إيه وإنت قد إيه، هتلاقي نفسك متضايق وفي طاقة بتضرب لك الثقة جوه. الأفكار هتهجم ما لم تكن أنت محصن نفسك وقادر تتحكم في تفكيرك. لكن الأغلبية للأسف أن الثقة عندهم فيها مشكلة، فهيبقى بيضرب لهم الثقة أكتر وهم مش منتبهين. لو أنا النهاردة بقارن نفسي بحد بدأ ينجح، وده اللي بيسبب حالة الغيرة أو حالة الغل، أو بيخلي بقى، وده اللي بقى بيحصل دلوقتي، بيعمل حاجة بنسميها في علم النفس التسويق القذر. ده مصطلح مشهور في علم النفس، في مادة اسمها علم النفس الصناعي، أو فرع من علم النفس اسمه علم النفس الصناعي، اللي بيندرج تحتيه بقى التسويق والمبيعات والسيلز والكلام ده. فالتسويق القذر هو عبارة عن إيه؟ إن منتج جديد هيطلع أو حد عاوز يسوق لنفسه، فبسبب عدم ثقته وبسبب إن هو حاسس بإن قيمته مش كويسة، إزاي بقى أرفع قيمته من نظره؟ أقوم متكلم سلبي على حد ناجح وأبدأ أنتقده وأقفله على الواحدة، فأبدأ كل ما شوهت سمعته الناس تقول عليا واو. ده اسمه التشبيه، ده اسمه التسويق القذر. وده بيحصل من الناس اللي ما عندوش منتج إيجابي، ما عندوش حاجة بيتكلم فيها، لا، فهو طالع يتسلق على الآخرين. عشان كده هو بيبقى اسمه نكرة. نكرة يعني غير معروف معايا. منكر يعني في حاجة اسمها معلوم وحاجة اسمها منكر. حد معرف وحد نكرة. نكرة يعني ايه؟ لو هو طلع النهاردة قاعد يتكلم في، مثلا لو قلنا في السوشيال ميديا عنده، ولا بيعمل اعلانات في مكان ما حدش عارف ده ايه، لانه ما فيش قيمة بيقدمها، فهو نكرة. لازم يبقى وراه حاجة عشان يعرف نفسه بيها. اما ان انا اشوف حد معروف وهجمه فابقى معروف بهجومي ليه، وده بيحصل الآن. تلاقيه بيتعمد يحط اسم المعروف عنده عشان الناس تعرفه، فهو بيتسلق عليه. ده بيسمى تسويق القذر. أو إن أنا أشوف منتج لشركة معينة والمنتج ده الناس بتحبه، أو متعمد أطلع عيوب فيه وأبدأ أوضحها فالناس تبدأ تعرفني. ده الإنسان النكرة اللي يبدأ يعرف بمعرف حلو، أو يبدأ بقى يبقى شايف نفسه بيعتمد على حاجة كبيرة أو جهة كبيرة أو اسم كبير، أو اللي بيركب ترند. ما الترند معروف، فأنا هقوم راكب الترند عشان الناس تعرفني. فدي كلها من المنطلقات لحد غير واثق معايا، مش بيقدم حاجة بتاعته، مش هو. انتبه كده، مش هو اللي بيعمل فاليو أو قيمة كبيرة تبقى هي اللي لوحدها عالية، لا، ده أنا عشان أعلى. ده بنسميه، حتى بيسمى مبدأ قابيل وهابيل. قابيل وهابيل اللي هو إيه؟ لما إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. طيب يا أخي، الآخر بقى طالما ده تقبل منه، اعرف هو بيعمل إيه وابدأ قرب من ربنا أكتر، وابدأ علي يعني خلي التنافس قيمي. لا، بتدخل الشهوة هنا. يوم إيه اللي حاصل؟ إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. أنا هنسفك بقى بالمعنى الحالي، هفضحك، هشوهك، هخليك تتمسح، هدمر لك سمعتك، هدمر لك صورتك. ده معنى القتل. ده منهج قابيل وهابيل، المنهج السيء، منهج مصيبة معايا. فالمنهج ده بيحركه الإيجو. كل حد غير واثق بيستنى حد ناجح عشان أتسلق عليه. فالمقارنة طالما هو عمل كده بتبقى المقارنة مادية، المقارنة شهوانية. أنا عندي غيرة، عندي غل. عشان كده تلاقيهم كل ما حد ينجح وبيعمل حاجة كبيرة بينشطوا، يبدأوا يتحركوا في توقيت نجاحه معايا. المقارنة القيمية مستحيل تعمل حالة غل، مستحيل تعمل حالة حقد. لأن أنا لو لقيت حد النهاردة بدأ، يعني لو النهاردة مثلا بقارن قيميا وقمت شايف إن حد رزقه عمال يعلى لأن هو بيطلع صدقات كتير، ولأن هو دايما بيعمل حاجات خير، إيه اللي هيحصل جواك أيا كنت؟ حتى لو ما عندكش ثقة، إيه اللي هيحصل؟ هتحس فجأة كده إن أنت جواك رغبة إنك تعمل خير، جواك رغبة، محفز داخلي إنك تنطلق وتتحفز وتعمل حاجات رائعة. دي المقارنة القيمية. فأنت من حقك تقارن بنفسك بالماضي،
وتقارن مع أهلك، مع قرايبك، مع أصدقائك، بس حول المقارنة لمقارنة قيمية. ليه مقارنة قيمية؟ خلي بالك بقى من أحد أسرار الرزق في الكون. الرزق في الكون هي قيمة خرجت فقيمة قصادها دخلت. فاللي جاله فلوس كقيمة، اللي جاله علاقات إيجابية كقيمة، اللي ربنا رفع ذكره ورفعنا لك ذكرك اللي هي الشهرة دلوقتي، فاللي ربنا رفع ذكره بيبقى فيه قيمة بيقدمها في المجتمع فتم رفع ذكره. حلو كده؟ أنا أبدأ أشوف بقى إيه القيم اللي بيعملها قصادها خد قيم تانية أنا عايزها، وهبدأ أنا كمان أقارن يا ترى أنا بعمل قيم زي الشخص ده، وهبدأ أنا أتحفز وأتحمس عشان أعمل أنا كمان قيم، لأن بمقدار القيم اللي هتخرجها لن تنالوا حتى تنفقوا. ده قانون كوني، آية قرآنية بتقول أهو لن تنالوا البر حتى تنفقوا. فده قانون سيستم الكون. اللي عايش على المجاني ده مصيبة سودة. مستحيل حد في الكون يبقى عنده ثراء وعنده وفرة وعنده نعيم وبيحقق نجاحات وهو معتمد على المجاني. مستحيل. ده عنده فكر منغلق، هو أصلا مش بينفق الآن. ممكن في مرحلة ما من حياته تعمل له نقلة، لكن اللي عاوز يحقق نجاحات إيجابية لازم يقوم ينفق. حتى كمان في آية قرآنية بتتكلم إن اللي عنده مصايب واللي عنده مشاكل واللي عنده ضيق في الرزق أنفق. بص الآية دي، ودي كانت من أقوى الآيات اللي عملت لي نقلة في حياتي أيام المشاكل وأيام الضغوطات. بسم الله، لينفق ذو سعة من سعته. خليني برضو أقولها عشان أتأكد. بسم الله الرحمن الرحيم، تبقى الآية صح، ما تبقاش معتمد على ذاكرة. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. يعني لازم تخرج. فشوف، لينفق ذو سعة من سعته. عندك سعة في ايه؟ يا سيدي ما عنديش فلوس بس عندي سعة في علم، في وعي، قريت معلومات وطبقتها وجبت نتائج، أبدأ أعلم غيري. عندي قوة، فحد في الشارع ضعيف مش قادر يشيل حاجة، أمسك أنفق قوتي وأروح أساعده. حد غلبان مثلا محتاج مبلغ بسيط وانا عندي مبلغ بس ما عنديش الثراء، بس عندي مبلغ يقدر، يعني ممكن مبلغ بسيط يخلي حد سعيد، فقير ولا بسيط، اديهوله. فانا لينفق. يا سيدي ما عنديش حاجة بس انا عندي سوشيال ميديا ولقيت فايل مهم وحد عمله، اشيره. فكل ما بقيت مركز ان انا انفق من الساعة اللي عندي، من المتاح عندي، فهي قيم شغالة اهي. اعرف بقى ان كده استحقاق الرزق انه يبدأ يجيلك بدأ يتحرك. كلما زاد انفاقك القيمي كلما زاد رزقك بما تشاء وما تريد، والمعادلة كلها واضحة في الكون. فالنقطة المهمة ان انا لما هبدأ اشوف بقى الناس اللي معاه فلوس، اللي معاه انتشار او ربنا رفع له ذكره، اللي معاه وفرة، اللي معاه ثراء، اللي معاه سفر، اللي معاه علاقات، اللي الدنيا متيسره له، اللي عنده نجاحات، اللي عنده كذا، ابدا اشوف المجال اللي انا عايزه، الهدف اللي عايز احققه، واشوف الاشخاص دي وما بصش على النتائج اللي حققوها. ابدا اوتوماتيك اوجه تفكيري ايه القيم اللي بينفقها. لما هبدا ابص على الموضوع قيم، هتلاقي انا اقدر اعملها من دلوقتي، لان كلنا عندنا قيم، كلنا عندنا الأساسيات اللي ممكن تبدأ تنفق منها. بصوا، قاعدة معلش هي بتوجع ناس كتير وبتألمهم، وأنا والله بكل الحب، ولو أنا في سنك اعتبرها نصيحة أخوية، ولو أنا أكبر منك اعتبرها نصيحة أبوية، ولو أنا أصغر منك اعتبرها نصيحة من ابن الأبو. حلو كده؟ إذا كنت الآن تعاني من مشاكل مادية وضغوطات مادية وفقر، تأكد إن صورة ربنا جواك لسه مش محطوطة أنه الإله الغني. أنت لسه مش مؤمن أنه غني، مش مؤمن أنه غني. والله لو أنت مؤمن إن بابا غني
ما هتبقى في فقر. ده انت هتبقى ماشي متمنظر قدام اصحابك، انا ابويا غني. وصلت؟ وهتعرف تطلع منه الفلوس اللي انت عايزها، انت عارف ان بابا غني. تخيل بقى ما يبقى الهك انت لسه مش قادر تجيب الصورة دي، فانت عندك اصلا مشكلة في الثقة بان ربنا غني. وده اللي ضارب لك الثقة اصلا، وده اللي ضارب لك الثقة اصلا. عشان كده ده بند وعمود مهم من اعمدة الثقة، انك تبنيه صح. وانا مدي عملي اسبوع كامل في الحتة دي، ازاي تبنيه صح عشان تبقى عايشه جوه. مش عارف. معظم الناس للأسف عارفين الفرق ما بين الإيمان وإنك تبقى عارف هو إيه. إن النتيجة حاصلة. بصوا كده، هديكوا قاعدة ملخصة لو شربتوها. بصوا، أنا بحب أدي تريكات للي مش قادر يشترك في الدورات. شغل مخك وامشي ورا الخيوط دي عشان تستفيد. أنا واخد نية قدام ربنا، والله حتى لو مش قادر تشتري الدورات هتستفيد من المجاني. امشي ورا الخطوات دي، ابدأ امشي مع الإشارات اللي برميها كل شوية، هتفيدك إن شاء الله وهتساعدك بالتطور، فتاخد بقى الاستفادة الأعظم لما تخش العملي. وخلاصة تجارب كتير بأمثلة كتير. ركز معايا. في قاعدة قرآنية خطيرة بتقول: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. حلو كده؟ معلش، أنا أخدت قرار في حياتي إن أنا دايما أبدأ أتأكد من الآيات من غير الاعتماد على الذاكرة. مش عارف هي هو كان ولا كان. معلش، بسم الله. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. وآية تانية، بسم الله الرحمن، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. آيتين اهو. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين، يبقى النجاة من أي ظرف، من أي مشكلة، من أي خطر، من أي ديون، من أي أعباء، من أي سلبيات. وكان حقا علينا نصر المؤمنين، يبقى تنصر في أي هدف وفي أي ظرف، وعلى أي حد عايز يضرك وعلى أي حد عايز يأذيك. فنجاة ونصر بيجوا لمين؟ للمؤمنين. لو انت قمت النهاردة وقوم اعمل كده واسمع كلامي، حط ورقة كده قدام مكتبك ولا في المكان اللي انت بتشوفه كتير: كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. طلع بقى النص مظبوط في القرآن. والآية التانية: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. نجاة ونصر. إذا أنا ما حصليش نجاة وإذا أنا ما حصليش نصر، يبقى أنا لسه مش مؤمن. عندي مشكلة في الإيمان. أنا عارف إن ربنا بينجي المؤمنين وعارف إن ربنا بينصر المؤمنين، بس أنا لسه مش مؤمن. هي معرفة بس، لسه ما تغلغلتش جوايا وطلعت النتائج بتاعتها، طلعت استحقاق المؤمنين. لأن المؤمنين لهم استحقاق نصرة ونجاة. وده يمكن الحاجات اللي بقت في التراث أنا بنسفها بقوة، إن الشيطان قدر بطريقة ما للأسف يخدع بعض الناس لتأليف كذبة إن هو ربنا بينصر المؤمنين، ولكن بيأخر النصر كده لأجل غير مسمى ولحكمة لا يعلمها، وتخاريف اتحطت مع الاحترام لقائلها، لكن الكلمة دي تخريفة وكذبة على الله. فبقى الشخص يظن أنه مؤمن، ولكن لسه النصر مش دلوقتي. يعني عارف انت لعب في الأساس العقلي مع كتاب ربك. ويمكن الموضوع ده نفسي خطير، عشان كده أنا بضربه بقوة، واللي يطلع كلام سلبي واللي يتهم براحته. المهم ربنا اللي بيحاسب من فضل الله. أروع نعمة في الكون ربنا اللي بيحاسب. أروع نعمة إن أنت تخش تنام على السرير كده وتلاقي حد ممكن يتهمك، أو حد يقول لك كلام سلبي، أو حد يقول لك شغال إله، يعني هو واخد دور ربنا في الأرض. لا، وبيتهمك إن أنت اللي بتقول على نفسك ربنا، وهو اللي عمال يحكم. يعني ربنا بيقول إن الحكم إلا لله، فهو واخد دور الإله وبيتهمك إنك بتقول إله. بس ما علينا، كوميديا أقسم بالله. فأروع نعمة إنك تبقى نايم كده وشايف البشر اللي هم زملائك في الامتحان شاغلين نفسهم بتصحيح ورقتك. يعني ده بيديك إحساس بأنك بسم الله ما شاء الله بقيت مهم وبقى عندك تأثير. وفي ناس سايبين حياتهم وقاعدين لك مركزين على ورقتك انت عمالين يصححوها، وانت مطمئن ان اللي بيصحح الورقة الله الملك الحق المبين، اللي قال إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. خلي بالك، لأن في الموروث ضحك عليهم برضو وقال لهم الحكم على الملك. كمل الآيات، ما تطلعهاش من سياقها. إن الحكم إلا لله يقص الحق
وهو خير الفاصلين. هو اللي يفصل بين الناس، هو اللي يقول الحق والباطل ومين اللي عمل كذا، هو أدرى، هو اللي بيحكم وهو اللي بيفصل بين البشر معايا. وبالتالي انت نايم مطمئن وعارف ربنا شايفك ايه، بتحس بحالة من العزة وحالة من القوة وحالة من السلام وحالة من الأمان مفيش زيه في الكون. ده بيحصل امتى؟ لما تكون حققت الإيمان جوه متغلغل جواك، وتحطها ترمومتر لما تعلقها قدامك تبدأ تشوف بقى. ركز معايا، إذا النتائج ما تحققتش يبقى أنت عندك مشكلة في الإيمان. الإيمان لم يتغلغل جواك. ابدأ دور بقى، ابدأ ابحث بقى إزاي أعليه، يعني إيه ما طلعش. شغل مخك، ده خيط أهو، امشي وراه لغاية لما تلاقي نتيجة اتحققت. تعرف إنك الآن في المعادلة بقيت أقرب للمؤمنين بمقدار النصرة والنجاة اللي بتيجي في حياتك. كذلك يلا المتقين. عارف لما الواحد بدأ، لما جيت في مرة كده قمت مكسر كل اللي أنا متعلمه وقلت أنا هعتبر نفسي داخل الدين النهاردة جديد كأني معرفش أي حاجة، وهبدأ بقى أشوف كل حاجة جت منين وليه وأصلها إيه. اكتشفت مصايب وقمت عامل المعادلات دي. فأنا بادئ بقالي أكتر من 15 سنة. ابدأ من دلوقتي يلا شوف بقى معادلات. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. علقها في ورقة. إذا ما طلعليش مخرج من المرض اللي أنا فيه، من الديون اللي أنا فيها، من العلاقات والمشاكل اللي أنا فيها، من ظروف الشغل اللي أنا فيها، من الأزمات اللي بتحصل في بلدي وعمالة تضرني وأنا واقع فيها، إذا ما طلعليش مخرج وربنا ما رزقنيش رغم أنف اللي بيحصل، يبقى أنا عندي مشكلة في التقوى. وأول حاجة بتضرب التقوى هي الغيبة والنميمة والفضح والتكذيب واتهام الناس. ده ضرب للتقوى رسمي. مفيش حد متقي أصلا مركز مع غيره. مفيش حد متقي. عارف قالوها زمان، اللي ما ينشغلش بنفسه هينشغل بغيره، هينشغل بالتوافه وهينشغل بالناس وبالحكم عليهم، بيضيع وقته أقسم بالله. فانتبه كده وخلي دول ترمومتر قدامك. الاتنين دول لو انت مشيت وراهم البناء اليقيني والإيماني جواك هيتأسس صح. وده بذرة مهمة بتبدأ تطلع حالة الثقة الحقيقية اللي بجد، الثقة التامة اللي بجد. وخلي بالك، لأن بعض الناس قالوني في اللايف اللي فات، قالوا لي هو كده احنا عرفنا ان الإيمان هو عمود من الأعمدة الخمسة. فضحكت، قمت قايل لهم كده معناها ان انتوا مش عارفين الإيمان أصلا، لأن الأعمدة الخمسة ملهاش لازمة من غير الإيمان. فالإيمان في الخمسة، فالإيمان مش منهم. يعني كل عمود بالإيمان بينمو، بالإيمان بيتروي، بالإيمان بيعلى. الإيمان ده حاجة كبيرة شاملة كل حياتك، كل الأعمدة، كل الأساسيات. فهو ما ينفعش يبقى هو عمود. هو عارف لو جبنا مثال على العمود اللي بيبني البيت، فأنا هحط عمود مثلا لو عايز أعمل بيت مربع، فأنا هعمل 4 أعمدة، فكل عمود فيه أسمنت. أهو الإيمان هو الأسمنت أو المادة الصلبة أو الزلط أو الحديد. فكل عمود من دول فيه حديد. مفيش حاجة اسمها عمود من غير حديد، فمفيش حاجة اسمها عمود من غير إيمان. عشان كده اللي سألني ثقة عن الإيمان، لا، الإيمان هو غذاء أساسي، هو حديد جوه أعمدة بناء الثقة. وصلت؟ وبالتالي ما ينفعش العمود يبقى عمود من غير إيمان. فأنت كل ما عليته أكتر وكل ما اشتغلت عليه كل ما بدأت ترتوي جواك الثقة التامة الحقيقية، وبالتالي تبدأ تجني ثمارها بمشيئة الله. طيب خليني أبدأ بقى أخد نعمل بقى بسم الله. مستعدين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الأعداد كبيرة فاحنا جايب صندوق اللعب بتاع العيال. ها قول لي كده ماشي. بسم الله بسم الله. هنعمل دلوقتي السحب وهنبدأ نطلع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله. دي أسامي المشتركين. قول لي كده. لما هيقع كده، لو شمال كده هيقع. فاحنا الآن هنبدأ نطلع. بسم الله. يا ترى مين أول حد فايز؟ دي أسامي كل اللي اشتركوا في الدورة منذ إطلاقها لغاية امبارح الساعة 12 بالليل زي ما قلنا. فخليني أخد أول حد. يا ترى شاب ولا فتاة؟ الله، سلام، يا سلام.
بنبسط قوي لما الاقي شاب كده جميل يبقى هو مسك او هو بداية الفتح الجميل. فخليني دلوقتي عاشور محمد. عاشور، سأتواصل معك الآن يا عاشور من رقم، بسم الله الرحمن الرحيم، 966، ده سعودية. هتلاقي رقم أمريكي بيكلمك يا جميل، ده أنا. بسم الله. ايوه كده، ايوه كده. كل مرة البنات تكسب في الأول كده. الله عليك، ده أنا هزغرط لك يا عاشور. ميل منورة كده جميلة كده. اوعى ما تردش، أخنقك يا عاشور. مش عارف بقى عاشور محمد ولا محمد عاشور، أنا مش عارف، مش مكتوب لي هنا الفيرست والسكند إمتى، أو مين الفيرست ومين السكند. أتأكد إن أنا الرقم صح. طب حد يتواصل معايا يا شباب، شوفوا ايه الحكايه. ناخد حد تاني ونشوف هيرد ولا لا. بسم الله. يا ترى من الفائز الآن باشتراك مدى الحياة في أكاديمية عمارة بالكورسات المتواجدة قبل كده والقادمة إن شاء الله؟ في ميل إلهام عزوزي. إلهام عزوزي، الرقم 212، ده شكله مغرب تقريبا. 212. بسم الله. إلهام عزوزي، ده مكتوب مغرب اهو، صحيح، موروكو. بسم الله. يا إلهام، جعلك الله دائما ملهمة. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أستاذة إلهام، يا أهلا بيكي. أنا مصدومة صراحة. ولا تتصدمي ولا أحلى صدمة في الكون، صح ولا غلط؟ كنت أتفرج وكنت بعمل غدا، بس سمعت اسمي وماما معايا. بلغي تحياتي لوالدك، ربنا يا رب يبارك لك فيه يا رب إن شاء الله، وإن شاء الله بالنفع دايما يا إلهام. شكرا. انتوا عندكم الساعة كام دلوقتي؟ شكرا جزيلا. الساعة كام في المغرب الآن؟ 5:54. 5. ممتاز جدا. طيب إلهام، أولا ألف ألف مبروك، فزتي معانا باشتراك مدى الحياة في كل كورسات الأكاديمية السابقة والحالية قادما في المستقبل إن شاء الله. يا رب بالنفع يا رب ليكي دايما يا رب. شكرا. وطبعا أنا كورساتك كلها عندي يا دكتور. والله هتستحقي كل اللي جاي إن شاء الله. ربنا شوفي دايما حتى المستحقين دايما طاقتهم رائعة. احكي لي كده أخبارك إيه مع الكورسات والتطبيقات الفترة اللي فاتت؟ يا الله، والله يا دكتور انت يعني انا احس انا يعني ما عرفت انا اهتمت بالجريده مغربيه، تفهمني؟ هفهمك. قولي لي وانا هفهمك. اوكي صراحه والله العظيم يا دكتور انا ممتنه جدا لله تعالى اني عرفتك، لانه عرفتك في وقت اللي هو يعني حتى الان يعني كذلك الان عندي بعض العراقيل وكذا، ولكن عرفتك في وقت اللي كنقول الله ارسلك الي صراحه. شكرا جزيلا يعني ربنا يوفقك يا رب. بس فرحانه اني كنتكلم معك الان. إلهام شكلك كده ما بتطبقيش بضمير، اعترفي. ها صح ولا غلط؟ صراحه. طب اسمعيني عشان خاطر صح. تسمعي لي وتوعديني قدام الناس كلها. نعم. ما ينفعش يبقى عندك الكورسات اللي انت عندك دي وانت لسه في اللي انت فيه، ما ينفعش خالص. فعايزك تشربي كورس الثقة بالعمل بتاعه، هيفجر جواكي طاقة يقين وإيمان بأنك هتحققي الواثق يا إلهام. كل ما يتأخر أو يضيع وقت بيتحفز أكتر، هيبقى عندك حافزية أكبر،
تقومي داخله بادئه من الاول تاني، من اول قوه الكلمه والتفكير. اسمعيه بروقان كده، وخدي لك شهر او 2 تطبيق، هتلاقي نتائج طلعت. ادخلي على اللي بعديه، تطبيقات الجذب، افهميه واشربيه وادخلي على اللي بعديه. والله لو عملتي كده بتطبيق حقيقي هتبداي تنطلق ان شاء الله. وحته مهمه كمان، خليني حتى كمان بعد ما تخلصي الثقه في محاضره في المحاضرات المجانيه اسمها المعلومه اما لك او عليك، افهميها عشان فيها شرح كويس ازاي استفيد من المعلومه. لان المعلومه لما تبقى عندي لو ما طبقتهاش هتبقى عليا. الانسان اللي عنده المعلومه ما طبقتهاش ده استحقاق يجيله مشاكل لانه ما طبقهاش. عنده كنز ما بيصرفوش، زي اللي بيكتنز المال بالظبط. هو مش ربنا لو حد عنده فلوس ومكتنزها وما بتمشيش والمجتمع مش بيستفيد منها وفي حقه معلوم للسائل والمحروم، بتبدا تروح، بتضيع. ولو استثمرها وانفقها وخلاها تمشي وفتح عجله رزق وشغل ناس وبقى بيطلع صدقات وبيطلع الزكاه او بيطلع المفروض منها يعني او الصدقه، والمال بيتزكى وبالتالي بيبدا تزكى وتتزكى وتزيد، ردي. فكذلك العلم، كل ما انفقتي منه كل ما طورتي كل ما بقى احسن ان شاء الله. ربنا يوفقك، الف مبروك تاني، وبالتوفيق والنفع دايما يا الهام. وربنا يبارك لك في اهلك ووالدك ووالدتك كده يا رب، واخواتك وكل اللي تعرفيهم وكل حبايبك. امين. شكرا. وتحيه لكل اهل المغرب الجميل، بحبكم بالزاف بالزاف بالزاف. شكرا. يلا سلام عليكم. واحنا الله يخليك، ربنا يبارك فيك يا رب. يلا مع الف سلامه، مع السلامه. الله. بسم الله. ودي الهام. تواصلتوا مع عاشور؟ ما بيردش، ابعتوا له حتى واتساب شوفوا كده يا عاشور، يا محمد يا عاشور، اين انت ايها الرجل الجميل؟ بسم الله. كنت عايز ابدا بيك النهارده يا محمد. طب يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا نعمل تشويق بقى، يلا كده. حتى محمد سامي حبيبي يعني، فانا ايه خليني. ويا ترى مين اللي بيقعوا دول واسمهم مش هيتاخد، ومين اللي اسمه هيفضل فوق وهو اللي هيفوز؟ تن تن تن. يا ترى يا اللي وقعت ده انت عامل، يا اللي عمال تقع انت عامل ايه مش مخليك تستحق انك تفوز؟ ويا ترى يا تفضل في ايدي عامل ايه عشان تستحق انك تفوز؟ تن تن تررن. يا ترى ايوه الاسم ولا وقعك؟ طب يلا بسم الله. بسم الله. في ميل من السويد، اقتنع AQTNA الجيلاني. اقتنع ايه اقتناع؟ لا اسمك لازم تفسروا لي. هكلمك حالا دلوقتي بسم الله وتقولي لي هل ده اسمك ولا انت عامله نيك نيم مثلا او كده. بسم الله. تن تن تررن. بسم الله. يا اهلا، قولي لي اسمك ايه الاول. شفتي بقى كم واحد وقع وانت اللي فزتي. العفو، ربنا يحميك يا رب. والله دكتور انا اسمي اقتناع من السويد. اقتناع، الله اقتناع، الله عليكي، اسم حلو قوي اقتناع. اتفضلي. اقتناع الجيلاني. الف مبروك يا والله اسمك حلو يا اقتناع. ربنا يجعلك دايما تقتني كل ما هو ثمين دايما يا رب. اسم ابو سليم. الايه؟ اسم ابو سليم. والله ما شاء الله، ربنا يبارك لك فيه يا رب كده. قولي لي الاول، انت واخده كورسات في الاكاديميه ايه؟ انا بس واخده، انا كل الدورات ما حاضرتهم يعني ما دافعه، يعني داخله على الثقه. سلام عليكي. زين بس اسمعني شلون احكي لك الموضوع شلون. طب قولي لي. خاله اللايف شغال يوم 1/8. حلو 1 أغسطس. زين فخليته قلت اهدي ريلاكس، خدي نفس كده بالراحه واهدي. والله حاسس بطاقتك الجميله دي، اهدي. زين ما عندي فلوس يعني اشترك بهاي الدولة، يعني صعب شوي. لا اشترك، قلت اشترك اذا صديقتي مريم اتصلت هسه وانا اعرف انها مستحيل تتصل بي. زين ردت علي بالدقيقة وانا قلت خلاص لازم اشترك.
ما أعرف هالشيء قال لي لازم تتصلين بشه واشتركت. واو. شغلة يعني عجيبة، بس أنا كل المعلومات أشكرك من كل قلبي، زين، لأن كلها طبقها صح مجانية، بس فادتني حياتي، غيرت هواي حياة ناس. الله يعطيك الصحة والعافية. ربنا يحميك يا رب. اشكرك من قلبي، وعايز اقول لك يعني طاقتك الجميله دي، بس هتاكد ان انا فهمت صح. انت كنت عايزه تشتريها، بس حاسه ان انت الموضوع المادي هيبقى معرقل بالنسبه لك شويه، فقلتي لا استنى، لو مريم صاحبتي اللي هي مش متوقعه تتصل، لو اتصلت انا هشتريها. راحت هي متصله وقايله لك انا مش عارفه متصله ليه. اي وتقول ما اعرف انا، فحكيت لها قلت لها دكتور احمد ايام من متابعيك يعني مشتريه دوراتك، زين، فقالت لي والله يا اقتناء ما اعرف انا ليش متصله. سبحانك يا رب. بصي واضح ان انت كده احساسي كده المبدئي في عندك كده، واضح ان في لينك كده جميل بينك وبين ربنا، حافظي عليه، والكورس ده هيعليه قوي ان شاء الله. ربنا يحميك يا رب. كده انت عندك بقى كورسات الأكاديمية بروقان، خدتي بالك؟ بصي اسمعيني، الرقم اللي انا بكلمك منه دلوقتي، قولي لي اخر 3 ارقام طالع عندك ايه؟ 848. ممتاز. الرقم ده عليه واتساب، حلو كده؟ ابعتي لي عليه دلوقتي على الواتساب ده، ابعتي لي رقم كمان صاحبتك عشان هديلها نفس الاكونت بتاعك كمان، هي كمان، يلا. هي كمان هتفوز بكل كورسات الأكاديمية عشان الطاقة الحلوة دي، يعني ربنا يحميك يا رب. فبعتي لي اسمها ثنائي ورقم موبايلها واخليهم يتواصلوا معاها من الأكاديمية، وهي كمان هتاخد الاشتراك المفتوح مدى الحياة بإذن الله. ربنا يحميك يا رب، بارك فيك يا رب. وابدأوا بقى بروقان من أول قوة الكلمة والتفكير، وشجعوا بعض كده وطبقوا. عايز أشوف نتائج جميلة الفترة الجاية أوعدك إن شاء الله. ربنا يحميك يا رب، يبارك فيك. العفو العفو، مع ألف سلامة. شكرا، مع السلامة. إيه الطاقات الحلوة دي؟ إيه الطاقات الناس دي؟ ربنا يحميك يا رب، بارك فيك يا رب. بسم الله. ها؟ الصندوق مستخبي تحت الكومنتات. انا ممكن ارفعه ثانيه واحده، نعمل شويه سسبنس. هرفعه كده اهو يا عم، كده خلاص اهو كده، ايوه كده طالع كده كده اهو. يلا نعمل نفس الطريقه تاني. تان تان تان. يا ترى اللي عمال يقع ده مين، وعامل ايه وعامل ايه في استحقاقه تخليه مش هو اللي مستحق يفوز؟ تلالالن. ويا ترى مين اللي اتعلق فوق ده وهو اللي هيفضل وهو اللي هيفوز؟ بس شكلي مش عارف امسكه، لو وقع مش هاخده لا همسكه بايد واحده، ولو وقع انت ثانيه، لا عشان لو وقع تحت انا همسكه، ولو وقع ابقى يلا. شوف ربنا سخر لك اخويا يقول لي حركه عشان ما تقعش. يلا يا ترى مين، يا ترى مين، يا ترى مين؟ بسم الله. ايه الاسامي العسل دي؟ تهليل، تهليل. خليني اكلمك. تهليل 972 ده شكله ايه؟ 972 فلسطين. طيب بسم الله بسم الله بسم الله. تهليل. ايه الاسامي العسل دي؟ اتفضل. الو وشووه واكلوه. استاذ تهليل اهلا بيكي. الو مرحبا. يا اهلا يا اهلا. الف الف مبروك يا تهليل، فزتي معانا في الأكاديمية بأكاونت مدى الحياة. هتاخدي الكورسات اللي موجودة حاليا، والكورسات اللي جاية قادما إن شاء الله هتبقى معاكي على الأكاونت طول العمر بإذن الله. ربنا يوفقك يا رب ويجعل كل أيامك. احكي لي كده عن نفسك، بتعملي إيه اللي انت خدتيه، إيه اللي طبقتيه، إيه النتائج؟ ماشي. هو سؤال شوي يعني. أول سؤال
من فلسطين من الداخل. تمام. لحظة مش عم أسمع، ثواني شوي ثواني. انا ساكت، انا بسمعك. انا بسمعك. أنا من الناصرين، بنت الناصرين من فلسطين من الداخل. ممتاز. عمري 29 سنة، طالبة دكتوراه. الله، ربنا يحميك يا رب. قولي لي واخده كورسات ايه في الاكاديميه؟ شكرا. نعم. الاول طالبه الدكتوراه في انهي مجال؟ بالوراثي. بالعلوم الوراثيه يعني، صح؟ علم الوراثي. بعلم الوراثه. الله عليك. العلوم الوراثية، الجيناتيك بقى والكلام ده. ممتاز. عايزك تتعمقي في الابيجيناتيك، هتفرق معاكي قوي ان شاء الله. طبعا، وهذا المجال انا كثير مهتمه فيه. الله عليك. طيب قولي لي، اخدتي كورسات ايه في الاكاديميه؟ اخذت قوه الكلمه والتفكير. ممتاز. كمان اخذت جذب اختيار وجذب شريك الحياه. ممتاز. واخذت كمان كرم العلاقات. هذا الكورس كنت انا مره ابعث لك رساله عنه واجت الفرصه. هذا الكورس من اروع الكورسات اللي يمكن حتى راح اخذها، يعني عمل طفره بحياتي رهيبه. هو عايز اقول لك الكورس ده فعلا قوي في العلاقات، وانا مقصر في حقه، لكن هعمل له حمله قريبا الناس تعرفه اكتر ان شاء الله. انا هاي الدعايه مني، يعني من اروع الكورسات، وبنصح يعني في حوالي 4000 واحد على اللايف، بنصح كل واحد مش ماخذ الكورس ياخذه. ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله، واشكرك من كل قلبي، وتحيه لكل اهل فلسطين الحبيبه، وربنا ينصركم يا رب باذن الله، وتبقوا دايما من اعلى لاعلى على الدوام يا رب. شكرا كثير. ودي بس احكي كلمه شكر كثير كبيره لإلك. انا عرفتك لما كان عمري 26 سنه، يعني من 3 سنين بالضبط. وحصل يعني صار بحياتي تغييرات يعني جذريه جذريه جذريه. هذا من فضل يعني رب. بكفيك انت احكي لك انت اللايف مش راحتي، يعني في كمان غيري، اما حصل طفرات بحياتي كثير رهيبه. ربنا يوفقك يا رب. والله انا اسعد بالكلام الجميل ده، وهقول كلمه كده دايما، دي مسؤوليتي، وانتوا الناس اللي هقابل بيها ربنا في الاخر ان شاء الله. ربنا يحميك يا رب ان شاء الله. اشكرك من القلب، شكرا جزيلا، والف الف مبروك مره تانية. الله يبارك بعمرك، شكرا كثير. السلام عليكم، مع الف سلامه. وعليكم السلام. بسم الله. يلا نعمل سسبنس. هعمل من تحت. حاضر، هنزل من تحت خالص كده، من تحت خالص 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 كده اهو. تك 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 من اعمق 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 اهو، من اعمق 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 الكورنر، الركن البعيد الهادي، واقوم هوب. يا ترى اللي عمال يقع ده عامل ايه في حياته؟ تخليه ده حد برضه شابك اهو. لا، في 2 شابكين، لا 1 وقع اهو شابك اهو. يا ترى اللي وقعوا دول عاملين ايه في حياتهم عشان يقعوا؟ واللي فاز ده عامل ايه في حياته عشان يستحق؟ بسم الله. تن تن تن. فيميل آسيا. بسم الله. ده في ألجيريا. حلو جدا. احنا عمالين ناخد العالم كله من كل اتجاه، من شرقه وغربه وشماله وجنوبه. ان شاء الله هيجي جنوبه بعد شوية. آسيا آسيا آسيا. بسم الله الرحمن الرحيم. آسيا بساس. بسم الله. احنا كده كام واحد يا بكر؟ كده كام واحد فاز؟ 5 مع الأخ اللي ما ردش في الأول، صح؟ يا أهلا يا أهلا يا أستاذة آسيا. وتحية لكل أهل المغرب. شكرا يا الله، شكرا يا الله. أنا قديش كنت مؤمنة أني ناجحة، قديش كنت مؤمنة الله أن الله راح ينصرني. سبحان الله العلي العظيم. الله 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 على طاقتك الجميلة. الله الله. براحتك، خدي نفسك براحتك. أولادي كلهم جنبي يدعوا لي. تحية ليهم. بصي أنا عاوز أسمعه. أنتوا عندكم زغروطة؟ عندكم زغروطة جزائري؟ سمعوني كده ولا يقول؟ أيوه أيوه.
ربنا يبارك فيكي ويبارك لك فيهم يا رب. ايوه كده. الف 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 مبروك. انا منهم. الف الف مبروك. كل اللي قلت عليه في اللايف اليوم عملته اليوم كانه الهام من عند الله، وعملته عشان اكون من الفائزين، ودخلوا اني كتبت تعهد من الله. الله، وكتبت بامضاء انا الممضيه اسفله. ايه استني. لا استني، انا جسمي اشعر. استني بس. كتبتي تعهد ومضيتي عليه؟ نعم، تعهد ومضيت عليه، ولله هذا سبحانه بيني وبين الله. وبربي لو كنت من الخائفين انا حأنفق مما عندي من معلومات والهامات، ويا ربي راح نركز فقط في كورسات المعلم. لاني وقت هذا شدت، انا كنت انت اللي اخرجتني من الوحل، ما كنت في القاع. كنت انسى السبب. من بعدك بديت ندخل في عالم الوعي، وتهت مع المعلومات الكثيرة. وبعد كنت دائما نقول لهم الدكتور أحمد، وهو الله يرضي هذه الكلمة، إنك هو مهدي هذه الأمة. مهدي هو أنت البصيرة اللي بصرت حتى ناس وخرجت ناس من ظلمات، ولله الحمد. ربنا يبارك فيك يا رب. كانت معايا عواطف نشكرها اليوم عيد ميلادها، أهديها هذا لأنها دخلت معايا في كورس. الله عليك. بصي بقى، أنا هقول لك حاجة. أولا تحية لعواطف وعيد ميلادها، كل سنة وأنت طيبة يا عواطف، وتحية كبيرة جدا جدا جدا. وأنا عايز أقول لك دايما إن في الأكاديمية كل حد عنده كورسات، أو أنت الأكاونت بتاعك بقى اللي هيكون مفتوح على كل الكورسات. الأسرة كلها والعيلة كلها، يعني أب وأم أخ أخت زوج زوجة ابن ابنة، ممكن يكونوا معاكي ويشوفوا إن شاء الله وتستفيد معاكي. ربنا يحميك يا رب. وعايز أقول معلومة، انوي كده، وكل اللي بيسمعني ينوي كل معلومة تفيد الناس وتبدأ تنور حياتهم. انه ان انتوا تكونوا واخدين الرسل قدوة، وبنمشي على مسارهم كده لنشر الوعي ونشر النور. ربنا يحميكم يا رب، ويجعلكم كده، يعني يجعل لك نورا تمشين به في الناس، وتبقي كده يعني زي السراج المنير في كل مجتمعك، كل عيلتك يا رب. شكرا. عايز اقول لك انا جسمي لسه حتة التعهد دي بستوعبها. يعني شوفوا والله بجد، شوفوا يا جماعة، تخيلوا كده حد، شوف كل واحد فيكم بيتفرج الآن ايه السعي اللي انت عملته، وشوف هي فكرت ازاي، والسعي يجيب انهي اتجاه، وقامت وكتبت الورقة وعملت التعهد ومضت بيها، وانا المتعهدة وقدام الله، وشوف النتيجة بقت عاملة ازاي. والله العظيم انا اللايفات دي كلها دروس من ربنا بتبين لي قوة الاستحقاق بما لم اكن اتخيل. ربنا يحميك يا رب. تحب تضيفي حاجة في الآخر؟ شكرا. أشكر أستاذ محمد اللي كنت يفاد المرة اللي فاتت. أنا الله كنت معاه. سبحان الله، هو أني أشترك في الكورسات. هو بعث لي دعاء وحسيت استني محمد، انا عايز اعرف ايه سره. محمد ايه حكايته؟ محمد انا هكلمك تاني يا محمد بعد ما ارجع من الاجازه. يا محمد انت ايه حكايتك يا محمد؟ ايه اللي انت عامله في الناس ده يا محمد؟ لا بجد بسم الله ما شاء الله، ايه الطاقه الرهيبه دي؟ صح. ربنا يحميك يا رب. شكرا يا دكتور. لا انا والله انا لسه ما اعرفش محمد بامانه، بس واضح ان الشاب الجميل ده واصل لمرحله كده من الجمال ومن الطاقه، حتى بيأثر على اللي حواليه. ان حد يطلع معايا فايز كمان تاني وبيطبق حاجات هو قايلها له، ايه الروعه دي؟ هاجي لك تاني يا محمد، هنطلع لايف تاني سوا ان شاء الله. ربنا يبارك فيك، ربنا يبارك فيكم جميعا يا رب، ويبارك لكم. آمين يا رب. وأنتم كمان ربنا يبارك فيك يا رب. أشكرك من القلب، شكرا جزيلا، وألف مبروك مرة تانية، وتحية لأختك الجميلة، وكل تحية لأهل الجزائر الجميلة. السلام عليكم. مع ألف سلامة. مع السلامة. إيه الناس الجميلة دي؟ إيه الناس الرائعة دي؟ ده حد مين بعت لي مسج؟ أنا بنشوف دي مين. اقتناء. ايوه يا اقتناء، ابعتي لي هنا يلا
وانا لما اخلص شباب هيتواصلوا معاها ان شاء الله. طيب بسم الله. احنا كده خدنا كام حد؟ خدنا 5 واحنا خدنا 4 وعاشور محمد الخامس صح؟ هاخد واحد كمان يلا يبقى محمد السادس. يلا باذن الله نختم بهذا الاخ اللي هيطلع دلوقتي هو مسك الختام. ناخد من الكورنر البعيد ده كده. بسم الله اهو. تن تن تررن. ثانية واحدة. يا ترى يلا عمال تقع. عامل ايه في حياتك يا اللي انت عمال تقع دلوقتي؟ ويا ترى شوفوا عشان كده انا بحب الاولد ستايل معايا. يا ترى يا ترى اهو. يا ترى يا ترى يا ترى يا ترى مين؟ محمد. يا سلام كده بخدنا 2 رجاله. الله انا قلت محمد كمان هيطلع محمد هو. لا ده 6 ده سعوديه. لا محمد تطلع لي انت. بص هتلاقيني جيت لك خدت اول طياره وجيت عندك على طول. بسم الله. اخ محمد من السعوديه. عشان كده بحب انا الاولد ستايل. في كذا حد قال لي قبل كده. خلاص اتفضل. قال لي محمد حطيته هنا. اوه بس رقمه هنا اهو. الو السلام عليكم استاذ محمد. الو متاخر بس شويه. حبيبي. طب بالراحه خد وقتك انا بحبك جدا والله حبيبي. ربنا يبارك فيك. والله العظيم بحبك جدا. وانا بحبك اكتر. ربنا يا رب ربنا يجزيك عني ربنا يجزيك عننا كلنا كل خير والله يا دكتور احمد. ربنا يبارك فيك يا رب ويحميك وان شاء الله دايما تبقى من اعلى الاعلى. اشكرك من القلب حبيبي على الدعاء الجميل ده واشكرك على طاقه الحب الجميله اللي عندك. انا اختي كانت قاعده تدعي لي وقلت لها يا بنتي خلاص نادى على الخالد. ايه الحلاوه دي؟ التخيل شفت؟ وهتيجي. لا بص بقى. حضرتك قلت محمد وما قلتش غير محمد. يعني كنت مستني محمد صلاح او كده. ما هو انا اسمك واضح ان انت في الاكاديميه مش كاتب السكند نيم. انت كاتب محمد بس. استني بس. الو بقول لك في الاكاديميه انت كاتب محمد مش كاتب السكند نيم. فهو طالع عندنا محمد بس. فبعدله بقى عندك عشان يطلع الاسم سلام. هي من فرحتها حضرتني كانت. لا كنت والله بص كنت لسه هقول لك اهو. انت دلوقتي اهو انت واقف معايا. خدها بالحضن كده حضن جميل راقي كده وقول لها ربنا يحميكي وبجد ربنا يحميكوا يا رب. والله دان والله يا دكتور دان الله يحميك يا رب يحفظك. الله عليكم. والله يا دكتور يعني انا قاعد اقول يعني انا عايز يعني انا ممتن جدا لحضرتك وحاسس ان انا لو اتكلمت هعمل تسريبات للكورسات كلها. حبيب قلبي. قول لي انت واخد كورسات في الاكاديميه؟ انا واخد قوه الكلمه والتفكير. ممتاز. وواخد قانون اختراق المجال الطاقي. ممتاز. واخد قوانين الاستحقاق. حلو. واخرهم طبعا الثقه. ممتاز. ربنا يحميك يا رب. واخبار نتائج في حياتك عامله ازاي؟ قول لي كده. واخدهم برزم كويس جدا بحيث ان انا حتى يعني المحاضره بتاعت المعلومه اما لك او عليك دي يعني دي بحاول كل قبل ما اخد اي كورس جديد تسمعها تاني. سماعها تاني عشان اتاكد. الله عليك. اتاكد ان خلاص انا المرحله دي مناسبه ان انا اخش على الكورس. حته الفضول اللي حضرتك اتكلمت عليها والفضول للمعلومات الجديده دي كانت عندي وان شاء الله اكون اتغلبت عليها يعني باذن الله. ربنا يحميك. عايز اقول لك بس حاجه مهمه قوي ويا ريت كل حد دلوقتي يركز معايا فيها. الانثى دائما ارتباطها الفطري الروحاني بيبقى اعلى من الراجل. الراجل ارتباطه الارضي اعلى من السماوي. عشان كده ربنا شاء ان هي اللي تولد ويبقى هي اللي بتشيل البيبي معايا. فدايما اجتماع طاقتين، طاقة الانثى وطاقة الذكر، لما يكونوا الاتنين متجمعين في هدف كبير ومتشاركين مع بعض في بناء حياتهم بيبقى طاقتهم الاتنين بتكمل بعض بقوة. ودايما آراء الأنثى بتكون في محلها. فبنصح دايما كل راجل لما يكون مقدم على شيء كده ويشرك مراته معاه ويسيبها تفكر معاه وتقول له كده إحساسها الداخلي. أنا بجرب كده مع نانسي مع مراتي
ودايما احساسها اللي جوه بيبقى صادق بنسبة تتعدى 95%. فشوف اللي حصل مع زوجتك النهاردة، شايف الاحساس اللي جوه الجميل اللي جواها والدعاء الجميل، ربنا يحميكوا يا رب. يعني بجد ربنا يبارك فيكم، تبقوا دايما كده في مودة ورحمة وقرب على الدوام يا رب. متجوزين بقالكم قد ايه صحيح؟ والله يعني يعتبر انا عريس جديد، لسه شهر 11 الجاي هنكمل 2 جواز. الله، ربنا يحميكوا يا رب، لسه كده عصافير صغيرين. ربنا يبارك فيكم يا رب. يعني كانت مغامرات والله يا دكتور، يعني الله يحفظك. ربنا يبارك فيكم. يعني انا فعلا والله يعني انا بدعي لك كتير والله، وحتى النهارده سبحان الله زوجتي من النوع اللي هي يعني انا بقول لها الكورس قدامك اهو دكتور احمد مدي برميشن، لكن هي بتقول لي انا بحب اسمع منك والاسقاطات بتاعتك على المعلومات. فكنت لسه والله تقريبا ساعه كامله قاعد احكي لها على اللي هو بالظبط وعي الرحله في الثقه التامه، وقاعد اكلمها بحيث ان البدايه كده والرحله بدات كده. حلو. الله يحفظك والله يا دكتور احمد. الله عليك. انا فعلا يعني اخر مره حاسس ان انا حسيت مشاعر سلبيه تقريبا من شهور، وبتبقى يعني حاجات خفيفه وباخد بالي منها بشكل سريع جدا. الله عليك. كده اذا الفلتر في حاجه ظهرت في الفلتر. حلو. وعلى طول الواحد بيحاول على طول ان هو انا لسه ما خدتش كورس الطاقه، بس يعني اوريدي اللي انا واخده، حتى انا بدات من اغلب الفيديو، من اغلب الفيديوهات اللي موجوده على اليوتيوب المجانيه، وبعد كده دخلت على قوه الكلمه والتفكير. ممتاز، وده الصح عشان تمشي متاسس صح. الله عليك، ربنا يوفقك ويحميك يا رب. وانا سعيد بحاله عملت حته كده ان انا دخلت على كورس قوانين الاستحقاق، دخلت عليه الاول قبل اختراق المجال الطاقي. كان تقيل. ما كنت اسالك هيبقى تقيل. بس ايه اللي هو انا بفكر اعيد المقدمه عشان اضيف حته ان لازم قبل ما تاخده خد على الاقل قوه الكلمه والاختراق، بحيث تدخل له وانت شارب الفكره صح ومهيئ للمعلومات اللي فيه. فهتلاقي نفسك لما اخدته ورجعت خدت الاختراق ورجعت له تاني، هتلاقي المعلومات بقت واضحه وقويه، لانه تقيل فعلا. هو تقيل ومعمول بص يعني متسوي على نار هاديه. ربنا يحميك يا رب. بقت مترابطه، وسبحان الله الواحد كان بقى يشوف يا دكتور احمد الحياه بوعي مختلف تماما. يعني الواحد بقى بيشوف كل حاجه بتحصل بناء على قوانين كونيه ربنا حافظها، وانك يعني فعلا حته انك تقارن دي. يعني انا بعملها مع حضرتك بالذات، اللي هو ايه يعني طالما الدكتور احمد ربنا كرمه كده وعنده التجليات دي والمصدر واحد والقانون البذور. الله عليك. يعني انا مش عايز اكملها، هتلاقيني يستحق. ربنا يحميك يا رب. بحبك والله يا دكتور احمد حبيبي، وانا حاسس الطاقه الجميله. عندي يقين ان في باذن الله لقاء هيتم بيني وبين حضرتك، وهحكي لك فيها انه بالرغم من كذا انا وصلت لكذا باذن الله. انا متاكد وطاقتك واضحه باين عليها قوي، ويعني طاقه الجمال والحب اللي بينكم الاثنين والتشارك الجميل في المعلومات والتطور دي بجد لو بنيتوا حياتكم كده الفتره الجايه من حياتكم مع اولادكم كمان ان شاء الله هتبقى نتائجها وثمارها اروع ما يكون. ربنا يحميكم يا رب، ويعني فعلا مسك ختام. ربنا يجعل كل ايامكم دايما جنات ونعيم يا رب. حبيبي يلا مع الف سلامه. خلص بقى وعايزك تاخدها حضن، افعصها كده بالحضن. اخر حاجه يا دكتور بامانه، انا وانا بشترك وانا بدفع فلوس الكورس بتاع الثقه التامه، وكنت عارف ان فيه سحب، بامانه والله غمضت عيني وافتكرت حضرتك، وحضرتك بتحكي عن الايه بتاعه سيدنا موسى انه عشان طلب من ربنا اخي هارون هو افصح مني لسانا. فانا استذكرت الايه دي وغمضت عيني وقلت ان شاء الله ان انا لو كسبت اللي هو السحب والكورسات كلها بقت موجوده عندي، ان ده باذن الله انا عايز الكورسات دي عشان انفقها على كل من حولي، بدايه من اسرتي وزوجتي واخواتي، وباذن الله اكون متواجد في مجال يتيح ان انا يبقى دي رساله الانجيل. ربنا يحميك يا رب. وكده بروقان هتاخد الكورسات كلها، خدها بروقان حبيبي. اللي حصل ده اسرع تجلي
الله عليك. تخيل. صدقت الله فصدقك الله. ربنا يحميك يا رب ويبارك الله فيك يا رب يحفظك. ويجعل الله دايما يحفظك. كل أيامكم كده جنات ونعيم وروقان ومودة ورحمة على الدوام. مع ألف سلامة. شكرا. السلام شكرا عليكم. ليك. مع السلامة. تمام. إيه الناس الجميلة دي. بسم الله. إيه الناس الرائعة دي. إيه الناس الحلوة دي. ربنا يحميكم يا رب ويبارك فيكم. وده كان مسك ختام الأخ عاشور اللي في الأول اللي ما عرفناش نوصل له. هنوصل لك تاني إن شاء الله وهتفوز معانا بإذن الله. كده اخترنا 6 أشخاص أو النهاردة كده يعتبر خدنا 7 أشخاص كمان بصديقة الأخت اقتناء. ربنا يجعل كل أيامكم جنات ونعيم. الثقة أساس من الأساسيات الكبيرة للنجاح. ربنا يجعل كل أيامكم ثقة وكل أيامكم قوة وكل أيامكم إيمان وإقدام وشجاعة وبيان وتطور وابتسامة جميلة أنا حاسسها في وشوشكم الآن. والابتسامة الحلوة عارف ابتسامتك وانت حاسس بالناس اللي فايزة وانت عمال حاسس بحالة من الغبطة الجميلة تجاههم. ده بيرفع طاقتك وفي نفس الوقت كل ما شكرت ربنا على هذه النعم كل ما استحقيت حاجات أكتر وأكتر بيها. أنتم كلكم ملهمين ويا رب إن شاء الله بكورسات تانية قادمة. الكورس ده اتأخرت قوي في الأكاديمية على ما نزلت كورس. يمكن أطول مرة أقعد 1 و6 شهور ما نزلش كورسات. لكن الفترة الجاية في كثافة الفترة الجاية في الكورسات إن شاء الله. عشان أنا هدفي المنظومة الأساسية لحياة الناس يبقى منهج النعيم مكتمل ومنهج الحياة الطيبة مكتمل. فهركز الفترة الجاية بكورسات كتير بإذن الله. هيبقى فيه يعني تقارب ما عادش هيبقى فيه مدة طويلة كده عشان تبقى الاستفادة أكتر. وربنا يجعل كل أيامكم جنات ونعيم على الدوام وأراكم بكل حب. مع ألف سلامة.